والسلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين وبأحسن حال، ويا مرحبا بيكم. وحبيت ابلش وياكم الفيديو من الصبح، فشنقول؟ صباح الخير، واصبحنا واصبح الملك لله، ولا حول ولا قوة الا بالله. تمام، بما انه الجو كسر، اكيد تعرفون، وصار الجو بي اكو حرارة، صار لها كم يوم الهوا كلش كلش عالي، هواء عالي فد نوب. فشنو؟ قعدت الصبح، طلعنا للطارمة، شنو لقيتها؟ ما شاء الله، ما ظل ورقة ما واقعة من الأشجار، التراب ماكو، يعني كلش مال الطارمة ملي. فشون خماني اسكت؟ لا، جيت بالبداية لميت الأوراق كلها، شلتها على جهة، بعدين جبت المي، رشيت هاي النباتات اللي عندي، خطية كلهن تراب صايرات، وسقيتهن، وبعدين غسلت الطرمة وكملناها ونشفناها مثل ما تشوفون، وهيك صار منظرها حلو وتمام. خلصنا من الطرمة، أكيد نفوت نصفي بعد البيت. أكيد أنا كنت غاسلة المواعين ومكملة المطبخ وكل الأشياء الباقية، فجيت هنا شلت كل هذا المفرش. قلت لكم أنا بين فترة وفترة أشيله وأقوم أرتبه من جديد، أنكس التخم كله ما أخلي عليه. اي، خلينا نحكي الأفنان. هسه ايش سوى ياسين؟ قعدت، ايش لقيته؟ شايل كل الفراشات، ها، وبعد ومرتب الغرفة ومرتب هو قاعد ويانا من طلع. اي، ومرتب الاستقبال كلها مرتبها، وهاي الصالة كلها مرتبة. لا، مو خطار، هو الله هداه اليوم. لا، هو حباب والله، بس ما شافني تعبانة. ليش عود؟ قلت ماما خطية؟ والله ما ادري. يعني مو انا خطية؟ لا، هيجي. شفت شنو نايمة سديت الباب. اي والله. هرمون التنظيف. لا والله حباب، الله اليوم هداه. والله انا شايله همه خطيه، اقول لا، خلينا نسوي له هدوء حتى ما يقعد، بس هو شنو؟ اليوم ما عنده دوام فيقعد بسرعه. اي، على صوتكم ما رجع نام، راد يرجع ينام ما قدر، فقام ما شاء الله مرتب البيت كله. انا قمت، انا قاعدة مو نايمه، بس انا قلت هسه شوية عمود شنو ما اسوي له صوت، اسوي هدوء. والله ما شاء الله هو قاعد. قلت له عافية عافية ياسين. ياسين بعد ما استلم نتيجة طبعا، لان دوام لحد الان ما داوم. فنونه الحمد لله هسه جبتها اني وجيت، نتيجة استلمت، وما شاء الله عليها، اللهم صل على محمد، درجاتها لا مو كلها، مو كلها، يعني بين بين. ايه لا، بس ناجحة، يعني درجاتها ما شاء الله. بس شنو حقها؟ ليش؟ لان كلش تعبت هي بالامتحانات، قرأت من قلب، يعني قرأت من ذمة وضمير. فمبروك فنونة، ان شاء الله النجاح الاكبر بعد. وياسين ان شاء الله يوم يلا شو تداوم؟ على الاسبوع الجاي يلا ياسين يداوم يا معودين. لا ياسين، اذا بواحد دق الجرس ورا واحدة، واذا باثنين دقتين. لا، راح يحترق. لا. مثل ما شفتوا، فنونة بعد ما جتي وارتاحت شوية وراحت تشوف دروسها واجباتها، الله يوفقها. شنو سويت اني؟ جبت زينة رمضان. اني زينة رمضان كل سنة بالعادة لما يخلص رمضان بخير وسلامة، الكوشات اغسلها واضمها، الفوانيس، النشرات، كلهن امسحهن وارتبهن واضمهن على ايدي. فهنايا جبتهن كلهن، طلعتهن حتى نبلش نعلق الزينة والنشرات والفوانيس. اكيد لازم هاي الاجواء احنا ما نستغني عنها، لان اذا ماكو هاي الاجواء والتحضيرات نحس انه اكو شي نقص. والحمد لله والشكر كلها نزلناهن وفتحناهن وبلشنا. واحد يوصفون هنا بس هاي. بس الطوال والقصار لهم الله. اكو كراسي، اكو درج. كل شوية يقول لي انت قصيرة، انت قصيرة، ما تلوحين. هاي سويتهن لولا بعد منو دا يسويهن كل سنة؟ قصة عادي. اي، المهم اكو وسائل تساعد. تخم. طبعا شنو احنا دا نسوي؟ كهرباء ماكو، بس شنو دا نحضرها حتى لما تجي كهرباء تكون النشرة جاهزة ونفتحها ونشوف الإضاءة الحلوة. هذا ياسين المريض، ياسين المريض انفلونزا عنده. طبعا تجهيزات انا سويتن، ما حد ساعدني. اللهم اني صائم. ايه. ها. هاي انا سويت كلهن. ايه. لهنا. وهنا بعدنا عندنا هاي، اريد نجيبها لهنا. هذا انا. ايه. تمام، فياسين دا يساعدني. المهم انا المهم. هذا انا لزقته، هذا شلون اسطوله لا ما حد يدوش، بس او انا طويل. بالاحرى هو انطاني التياب وانا سويته. بس انا الطويل بالعائلة. وبعد ما خلصنا تعليق النشرات والحمد لله والشكر، شنو قلت له لياسين؟ قلت له ماما روح انت ارتاح شوية. ليش؟ لان انفلونزا عنده كلش قوية خطية. فراح وانا اجيت كملت الكوشايات كلهن، جبتهن مكان واحد حتى اوخر الوجه هذا العادي والبسهن الوجه الرمضاني، كلش حلوات. فهنا لبست لي وحدة. بعدين شنو اجى ياسين قال لا اني شنو قاعد واني وياك على الواهس. فقلت له يلا تعال براحتك، بس ها تسمع كلامي. قال شنو؟ قلت له لا هيك، اقول له لا تجعصها هيك، شوف سويت بيها. يقول لي لا لا ما لك علاقة، اني اسويها، انا اعرف ارجعها مثل ما كانت. قلت له ماما بعد ما ترجع لشكلها الاول؟ قال لا لا ترجع. فظل قلت له يلا ما يخالف، بس ساعدني شوية حتى نخلص. فشوف بابا ايش راح يسوي. هلا هلا سوى لها ارتجاج المسكينة. يلا الحمد لله ينطي العافية، ساعدني والله هواية. وهنا خلصنا الزينة وما شاء الله تبارك الرحمن. وهنايا صار الدنيا الليل، فوين رايحين؟ رايحين لعمة الأولاد، عمتهم الله يرضى عليها جاية من العمرة، يا رب يتقبل عمرتهم والحمد لله على سلامتهم. فرحنا نسلم عليهم ونتحمد لهم بالسلامة ونقول لهم يا رب عمرة مقبولة إن شاء الله. وهنايا بعد ما وصلنا وسلمنا عليهم وسولفنا هواية هواية هواية، كانت تيجي عمة تقولي تعالي تعالي، قلت خير يا رب شكو، كانت تقول تعالي قعدي بالقاع يلا وقطعي لنا هاي الكيكة حتى ناكلها احنا وياكم. قلت ويه الحمد لله عبالي اكو شي. فقعدت وقطعت لهم الكيكة، ولا تستغربون من التصوير لانه منو دا يصور؟ فنونة اللي دا تصور، okay؟ فاكيد لازم تسوي لكم زلزال بالشاشة، فعادي مو مشكلة يمشي الحال. وهنايا الضيافة نقول لهم شكرا ويعطيكم الف عافية. هاي التحضيرات مال استقبالهم من العمرة، هواية شغلات طبعا حلوة. وهاي الكعبة الشريفة، هاي النفاخ، وهنا مكتوب سعي مشكور ذنب مغفور، يا رب نقولهم عمرة مقبولة وإن شاء الله يا رب يوم الحج الأكبر إن شاء الله. ورجعنا هيجي للبيت والحمد لله والشكر. وهذا كان فيديونا لهذا اليوم، يا رب تكونون استمتعتوا ويانا وإن شاء الله عجبكم الفيديو. ولا تنسون تخلونا لايكات هواية، وإذا ما مشتركين بقناتنا اشتركوا، ونشوفكم بفيديوهات ثانية. مع ألف سلامة.